إكراما لله ولجلالة الملك، ومن موقع رم أعلن سحب القضايا والشكاوي على كل المشتكى عليهم في اللي صار معي في موضوع حفلة أمانة عمان من هذا الموقع. وببلغ المستشار القانوني بكرة يسحب كل الشكاوي.